السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد ان شاء الله غادي نشرح التدين تاع البيوشيمي نتاع هاد العام 2020 نبداو ليكزارسيس الاول قالك لو دي glucopyranose existe sous deux formes anomériques, l'alpha déglucopyranose et le bêta glucopyranose, dont les pouvoirs rotatoires spécifiques sont respectivement de plus 112,2 degrés et 18,7 degrés à 20 degrés Celsius. يعني 112,2 تاع الألفا و 18,7 تاع البيتا. On prépare 75 ml d'une solution de 10% de alpha déglucopyranose و 25% تاع 10% بيتا glucopyranose. غادي نبريباريو واحد سوليسيون فيه 75% 75 مليلتر نتاع الفا ب10%، و 10% عاوتاني نتاع بيتا 25 مليلتر. قالك on mesure le pouvoir rotatoire dans un tube de polarimètre de 10 cm de longueur. السؤال الأول قالك calculer l'angle alpha dont est dévié le plan de la lumière polarisée par chaque solution immédiatement après leur préparation. يعني غادي نحسبوا l'angle نتاع alpha و l'angle نتاع بيتا. عندنا باش نحسبوا l'angle نتاع alpha خصنا نديرو القاعده نتاع لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك. لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك كيساوي تاع alpha يساوي l'angle alpha sur concentration تاع alpha fois le longueur نتاع هادي كتكون بالدوغري، هادي بالدوغري حتى هي، هادي بالغرام سور مليلتر وهادي بالديسيمتر. دونك هادي هي عندنا، هادي هي قاعده اون جينيرال. دونك نتاع الا بغينا نحسبوا لونغل نتاع الفا كتساوي لو بوفوار فوا كونسونطراسيون تاع الفا فوا لا لونغور. يعني واش عندنا لو بوفوار عطينا هنا هو 112 ودرك وهذا عطينا هنا هي 10 سنتيمتر نحولها لديسيمتر. خصنا كونسونطراسيون تاع الفا كنديرو نحسبوها. هما عطينا 10% نتاع الفا. 10% من نشوفوا 10% واش كيعني 10 غرام في 100 مليلتر. دونك شحال من غرام في 1 مليلتر، لحقاش كونسونطراسيون قلنا غرام على المليلتر. اكس تساوي 10 في 1 على 100، 10 في 100 تساوي 0.1 غرام على مليلتر. دونك لا كونسونطراسيون هي هذه. اذا لونغل تاع الفا كتساوي الالفا نتاع الفا شحال 112.2 في 0.1 في لا لونغور عطينا 10 سنتيمتر، يعني 10 سنتيمتر كتساوي 1 ديسيمتر، يعني في واحد شحال عطاتنا واحد 11 الفا نتاع الفا تساوي 11.22 دوغري. هكا نحسبوا بنفس الطريقه نتاع بيتا. هيا قال لك الفا، هيا نفس الطريقه اللي حسبنا بها نتاع لا كونسونطراسيون، نفس الطريقه خرجت لنا 11.2. نفس الطريقه نتاع الفا بيتا. سي بيتا غادي نديرو لها حتى هي هكا. هما عطيناها لنا 10% 10 غرام، يعني 10% يعني 10 غرام في 100 مليلتر. دونك دون 1 مليلتر كاين اكس تساوي 0.1 غرام سور مليلتر. دونك اكس تساوي 0.1 غرام، يعني سي بيتا كتساوي 0.1 غرام سور مليلتر. ونحسبوا عاوتاني نعاودو ف الفا تاع بيتا كتساوي الفا نتاع البوفوار روتاتوار نتاع بيتا فوا سي بيتا فوا ال تساوي عطينا 18.7 في 0.1 في 1 تساوي 1.87 دوغري. ها هي 1.87 دوغري. سؤال زوج قال لك سؤال زوج
On mélange les deux solutions fraîchement préparées. Calculez aussitôt l'angle alpha dont est dévié le plan de la lumière polarisée par la solution de D-glucose obtenue. Donc واش غادي نديرو غادي نحسبوا l'angle نتاع le mélange كامل. l'alpha M l'angle نتاع الميلانج كيساوي le pouvoir كيساوي le pouvoir rotatoire نتاع alpha في l'angle في la concentration نتاع alpha في le longueur زائد alpha نتاع بيتا في concentration نتاع بيتا في la longueur. هذا وهذا عندنا، هذا حسبناهم ولكن حنا خصنا نحسبوهم في الميلانج ماشي تاع قبيله بوحدهم. واش غادي نديرو نحسبو هذا ونحسبو هذا سي الفا في الميلانج. نحسبو واش نديرو نحسبو في الاول نحسبو لا ماس ديال الفا في الميلانج. عندنا نسيكو 10 غرام فيها 100 مليلتر، والفا حنا عندنا الفا في الاخر فيه 75 مليلتر. دونك 75 مليلتر شحال غادي يكون فيه؟ اكس تساوي 10 في 75 مقسوم على 100. 10 في 75 تساوي اكس تساوي 7.5 غرام. نحسبو دركي لا كونسونطراسيون تاع الفا في الميلانج. لا كونسونطراسيون تاع الفا في الميلانج 7.5 غرام فيها 100 مليلتر. دونك 1 مليلتر شحال فيه؟ اكس تساوي 7.5 مقسوم على 100 تساوي 0.075 غرام. دونك سي الفا في الميلانج تساوي 0.075 غرام سور مليلتر. بنفس الطريقه نحسبو نتاع بيتا، نحسبو لا ماس تاع بيتا. اولا نحسبو لا ماس ديال بيتا في الميلانج. لا ماس عندنا 2 عندنا في الاول 10 غرام كيمثل لحقاش عندنا 10% 100 مليلتر يعني 25 مليلتر شحال فيها غرام. لحقاش بيتا عطاونا 25 مليلتر. اكس تساوي 25 على 100 25 في 10 على 100 تساوي 2.5 غرام. هذه هي لا ماس. دونك نحسبو سي بيتا في الميلانج. سي بيتا في الميلانج عندنا 2.5 غرام كتمثل 100 مليلتر. دونك 1 مليلتر شحال فيه؟ اكس تساوي 0.025 غرام. دونك سي بيتا في الميلانج كتساوي 0.025 غرام سور مليلتر في المليلتر. اذا نطبقوا هذه القاعده. الفا ام تساوي لو بوفوار روتاتوار نتاع الفا 112.2 ها هو في سي الفا 0.075 في لو لونغور 1 زائد لو بوفوار روتاتوار ديال بيتا 18.7 في سي بيتا 0.025 في 1. نشوف شحال خرجت لنا هنا. ها هو نفس الشيء حسبنا في الاول لا ماس نتاعهم بجوج. هذه لا كونسونطراسيون تاع الميلوج نحتاجوها حتى لمورا هذا السؤال. ولكن نوريكم نفس الطريقه حيت عندنا 10% 10 غرام تساوي 100 مليلتر. دونك 1 مليلتر فيه 0.1 غرام على لتر. كالكولينا لا كونسونطراسيون تاع الفا في الميلونج 7.5 غرام. هذيك الكتله اللي خرجت لنا في 100 مليلتر وندبروا على شحال كاين غرام في 1 مليلتر خرجت لنا 0.075 غرام سور المليلتر. وحسبنا نتاع سي بيتا نفس الطريقه خرجتنا 0.025 غرام باغ مليلتر درك صافي عوضنا لو بوفوار روتاتوار و لا كونسونطراسيون لا لونغور نفس الشيء البيتا خرجتنا 8.88 تساوي 8.88 دوغري. دونك الفا نتاع الميلونج تساوي 8.88 دوغري.
سؤال 3 calculer alors le pouvoir rotatoire spécifique de la solution de D-glucose. نحسبوا le pouvoir rotatoire نتاع الميلونج تساوي la longue تاع الميلونج fois concentration تاع الميلونج fois la longueur. حنا ما عندناش هذا وحسبناه قبيله، سنوليو نحسبوه. حنا عندنا 10%، دونك 10 غرام كتعني 10 غرام في 100 مليلتر في 1 مليلتر كتساوي إكس. إكس تساوي 0.1 غرام سور مليلتر، دونك سي ام كتساوي هادي. الوغ لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك تاع الميلونج كتساوي هادي خرجناها هي 8.88، هادي خرجناها 0.1، ولا لونغور ما كيتبدلش واحد، خرجت لنا 88.8 تساوي 88.8 دوغري. السؤال الرابع قال لك sachant que le pouvoir rotatoire spécifique de la solution de déglycopéranose est de 52.7 degrés. Une fois l'équilibre atteint entre les deux formes anumériques, calculer les proportions de l'alpha déglycopéranose et de bêta déglycopéranose. متسمعوا les proportions عرفوا نضمن كادي نديرو نخدموها. الفا تاع ميلونج كتساوي le pouvoir rotatoire نتاع الفا فوا اكس زائد le pouvoir rotatoire تاع بيتا فوا ايغريك، ونديرو واحد اكس زائد ايغريك تساوي واحد. علاش درنا واحد؟ هما قالوا لنا لي بروبورسيون نورمالمون نديرو 100%، درنا واحد باش ما يبقاش تابع لنا ديك 100 واحد تجينا ساهله نخدمو بها، وفي التالي غادي نضربو في 100 باش تخرج لنا بروبورسيون. صافي غادي نخرجوا اكس بدلاله ايغريك ولا ايغريك بدلاله اكس اللي بغينا. هنايا انا نخدم باكس، اكس تساوي واحد ناقص ايغريك، دونك نعوضوها. هنايا الفا نتاع ميلونج شحال عطينا؟ هنا قالوا لنا لاحظتوا قالوا لنا 52.7، عطيناها لنا 52.7 تساوي الالفا لو بوفوار روتاتوار نتاع الفا 112.2 في اكس زائد 18.7 في ايغريك. هنايا اكس تساوي واحد ناقص ايغريك، هادي راه ايغريك ماشي 4. نخرجو هنا نعوضو الاكس بهاد القيمه اللي عندنا 52.7 تساوي 112.2 واحد ناقص ايغريك زائد 18.7 ايغريك. اكس تساوي واحد ناقص ايغريك، 52.7 تساوي 112.2 ناقص 112 إيغريك زائد 18.7 إيغريك. شحال خرجت؟ انا نخدموها هنايا حيت ما عنديش الحسابات. هيا الفا نتاع الميلونج غنبقاو خدامين هكا نضمه ساهله، نبقاو نعوضو ونخرجو هنايا ايغريك شحال تساوي، ثاني نخرجو ايغريك، عاوتاني من نلقاو ايغريك غادي نعوضوها هنايا باش تخرج لنا اكس. هيا نفس الشيء خرجت لنا، عوضنا لو بوفوار روتاتوار ونتاع الفا ونتاع بيتا. هنايا واحد ناقص، هما عوضوا بالايغريك ماشي مشكل، لانه 50.7 وعوضنا داك ايغريك بالقيمه نتاعها اللي لقيناها اللي عوضناها هنا و صافي، وبقينا نخدموا واحد ناقص اكس. هنايا 52.7 112 اكس زائد 18.7 ناقص 18.7 اكس. هنايا كتبقى هنا خرجت 34 فاش درنا 52.7 وجبدناها 18.7 لهاد الطرف خرجت 34، وهنايا فاش هذا نقصناه من هذا خرجت 93.5 اكس. اكس في التالي خرجنا اكس خرجت 0.36 و y واحد ناقص اكس، دونك هذه 0.6 اكس خرجت 0.36 و y عندنا تساوي واحد ناقص اكس، دونك y تساوي واحد ناقص 0.36. فاش كنخدمو اكس خرجت 0.36 نضربوها في 100 لحقاش قالوا لنا بروبورسيون، و y هذه
كان خدمنا بهاد الطريقه ديالي إيكغيك غادي نلقاوها في التالي. إيكغيك غادي نلقاوها 63% ماشي 64، لحقاش حنا نورمالمون من لقينا إكس خصها تخرج 64، ولكن هادي تخرج 63. دونك إكس زائد إيكغيك تساوي 99 في المية. غادي يبقى 1% باش نوصلو 100%. هداك 1% نتاع لا فورم لينيير. صافي هكا كنحسبوها.